تهيئ صنعاء أحلامها حقبة حقبة، أمرر دمعي سرا إليها، ومن لحظة غافية على صمت الوقت أختار لغتي. شرقا تومئ إليها مأرب بطوفانها هي الأخرى، بانهياراتها وبداياتها الجديدة، وفي سماء قريبة رفة هدهد سليمان بالرسالة الملكية. ملكات يزين حضرة العرش، من أنا سيدي يمشي الشوق في موكبي؟ أحقا أضعت مملكتي وتاجي؟ أرتضي قلبك مملكة للضياع الجميل. إلى أين أنت ذاهب؟ لا تدري. من أين أتيت؟ لا تذكر. أنت لا تفرق بين السكين والوردة، فقط والإغواء الذي يدفعك إلى أن تنقل خطوة إثر أخرى، نية الاكتشاف لمناطق واسعة بحجم التخيل، بأبعد مما تبصره تلك العين الصغيرة الصافية. تعريفات رجل لا يفرق بين السكين والوردة. قصائد الشاعر علي المخمري.